ايه ايه كملي. ارحميني في الشبكة. شو؟ علقتي بالثلج؟ طيب هسه بشوف، هسه بشوف. بقول لك بعدين بحكي معاكي، خلص صوتك بقطع. هلا. ثلج ومطر، ثلج ومطر، تفضل. لا قناة، لا بنشوف قناة، شو الساتلايت هذا يا زلمة كله ثلج. شو مستر جامايكا، شو بتعمل هون؟ اطلع لي على الساتلايت، شيل لي الثلج الآن. بعدين يا حبيبي وينك انت؟ الحمد لله على السلامة. اللجنة الماضية ما كان، مش كاين موجود. وينك؟ سيدي الدنيا ثلج، فيش طرق، حاولنا كثير نطلع من اي طريق، دقيقة، كلها دقيقة. مسكرة. دقيقة. ميسون، هي يا ميسون، جيبي لي مترجم وتعالي. مترجم دولة جامايكا بسرعة. تفضل حبيبي، شو بقدر أساعدك؟ مستر جامايكا. معلمنا، جماعة الزرقاء ذبحونا بدهم ثلج، وإربد فيش فيها ثلج، فأنا جاي عليك مشان تحل لنا الموضوع هذا، كلهم بدهم ثلج. بدك ثلج؟ أنا بجيب لكل الأردن ثلج. ما في داعي للجنة. مستر جامايكا، أحلى ثلج لعيونك ولعيون أهل الزرقاء ولعيون أهل إربد. كبير معلمنا، والله كبير، أحلى والله ثلج. كبير. ورجيني غبرة.